السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في فيديو جديد، فيديو ديال التنظيفات والحك وكل ما هو نقي. فتدابير ان شاء الله ديال اليوم غادي نديرها معكم في المطبخ ديالي الثاني، وغادي نشارك معكم بزاف ديال الحيل باش تحصلوا على مطبخ اللي هو نظيف واواني اللي هي نقيه وما فيهاش اوساخ بطرق اللي هي بسيطه كيف ما عودتكم. فما عليكم الا تبقوا معايا حتى لاخر الفيديو، ما تنساوش دعموني باللايكات ديالكم. فرجه ممتعه ان شاء الله. بسم الله. ندوزو للحيله الاولى، وهي البوطه ديال الطياب اولا الفرن ديال اللي كنطيبوا فيه. دائما كيكون المنظر ديالو بشع، بالرغم من ان كنديروا بزاف ديال كنضفوا عده مرات، ولكن دائما كيخصنا نعاودوا بزاف ديال المرات. فبزاف ديال النساء كيلقاو مشكل في هذا التنظيف ديالو. اليوم جبت لكم البرودوي الساهل وايضا رخيص اللي غادي نضفوا به البوطه ديالنا وتولي كتلمع. هو هذا البرودوي بالنسبه للثمن ديالو فخديته ب 10 ديال الدراهم، وكاين في مرجان ب 25 درهم. هو غير الاسم اللي مختلف، هذا مستر بي والاخر جيف، نفس المفعول نفس المكونات. مكون اللي هو رهيب وخطير، كيعطينا واحد اللمعه للاواني، وغادي نشارك معكم بزاف ديال الاستعمالات في فيديوهات قادمه ان شاء الله. كناخذوا شويه من هذا البرودوي ديالنا، هذا السائل، وكنديروه بمجرد غير هذه البونجه الرطبه، يعني ماشي شي، ما غاديش نستعملوا جيكس اولا ليفه خشنه باش ما تجرحش البوطه ديالنا. نحاول نوزعها تماما بهذا الشكل اللي شفتوا، ومباشره غادي نقلب هذه البونجه هذه للجهه اللي شويه حرشه، وبمجرد كيف ما كتشوفوا امام الاعين ديالكم كيتنظف بكل سهوله، وكيعطينا واحد اللمعه اللي هي رائعه. دائما كنداوموا على هذه العمليه هذه، كنداوم عليها يوميا، والحمد لله البوطه ديالي دائما كتلمع بهذا الشكل اللي شفتوا. وغادي نحاول ندوز عليه واحد المنديل اللي يكون نقي وناشف باش هكا ما يبقاوش دوك الاثار ديال الماء، ولا وكتولي البوطه ديالنا كتشعل. بالنسبه لعيون البوطاغاز نفس الطريقه، يعني بنفس الطريقه غادي ندير شويه في البونجا وندوز عليها واحد التدويزه خفيفه بهذا الشكل اللي شفتوا. ودائما كنصح السيدات ما يخليوش حتى تراكم علينا هكا الاوساخ ولا هاد المناظر اللي كتكون في البوطه، وايضا كيستعصي علينا التنظيف ديالها. فاي حاجه كانت ولو قليله ندوزوها في النهار، ودائما تمتعوا بواحد المطبخ اللي هو انيق. والنتيجه هي هذه. نتمنى ان شاء الله تنفع معكم او لا تعجبكم هذه الحيله هذه. ندوزو للحيله الثانيه، وهي ان الاواني ديال الانوكس ديالنا كيكونوا محروقين بهذه الحاله هذه، فضروري واخا نحكم بالجيكس ما كيتنظفوش. اليوم غادي نشارك معكم واحد الحيله اللي هي غادي تغنينا على هذا الجيكس وعلى هذا الحكا اللي ما كيعطينا حتى نتيجه في هذا الحرق هذا. غادي نحتاجوا ليها فقط مكون اللي هو موجود في كل بيت، الملحه والخل الابيض اولا ورق المطبخ. يعني هادو هما الاشياء اللي بسيطه، وغادي تشوفوا اللمعان اللي غادي تحصلوا عليه في هذه الانيه هذه. كيف ما يمكن ديروها لاي اناء عندكم محروق ديال الانوكس. غادي ندير شويه ديال الخل كيف ما شفتوا في الصوره، وغادي نرش عليها الملحه، واحد الكميه هكا معقوله ديال الملحه بهذه الطريقه، يعني الملح العادي ملح الطعام. وغادي نحاول نرش بهذه الطريقه وندير عليها ورق المطبخ. هانتوما بعد ما غطيتها بهذا الشكل غادي نخليها تقريبا مده ساعه حتى لساعه ونصف. ومن بعد ما فات اولا مرات ساعه ونصف على هذه الطنجره ديالنا، غادي نحيدها بهذه الطريقه هذه. ما غادي نستعمل لا جيكس ولا حتى الاسفنجه، ما غاديش نستعملها. يعني امامكم غادي ندير ليها هذه الحيله هذه اولا هذه الطريقه اللي هي ناجحه الحمد لله 100%. مجرد هذاك الورق ديال المطبخ هو باش غادي نحك، وكل شيء كيتحيد بسهوله. بالنسبه للجوانب راه تحيدوا بلا ما نحكوهم كيف ما شفتوا. وهانتوما شفتوا الاوساخ ولا الكميه ديال الحروق والاوساخ والدهون اللي كتحيد. وغادي نستمر في الحكان هكا، ما زدت عليها حتى حاجه. ما غاديش نستعمل الجيكس اولا الليفه، مجرد الملح. غادي نبقى نضيف شويه د الملح وشويه د الخل، وغادي نستمر بهذه الطريقه هذه حتى غادي نكملها كلها من الداخل ومن الخارج ديالها. بالنسبه حتى لهذوك البلاصه ديال اليدين ديالها اللي دائما كيكون عندنا مشكل في الاواني ديالها ما كنلقاوش منين ندوزو ليهم، فغادي ندير الخل والملح وندير الشيته ديال السنان الخاصه بالمطبخ اللي دائما كنشاركها معكم. نستمر بهذا الشكل هذا حتى غادي نقيها، وغادي نغسلها بطريقه عاديه بهذاك السائل ديال الاواني. ونتلاقاو من بعد ما غادي نشللها وتشوفوا النتيجه النهائيه ديال هذه الطنجره هذه.
هذا هو الشكل النهائي ديال الطنجره ديالنا، كتولي لامعه. هذه هي النتيجه. ممكن تستعملوها مع جميع الاواني ديالكم ديال الانوكس اللي محروقه، كتعطي واحد النتيجه اللي هي خياليه. ندوزو الحيله الثالثه او لا التدبيره الثالثه. الغلاي ديالنا دائما كيكون فيه الكالكير بحال هذا الشكل هذا اللي شفتو، فبطريقه بسيطه بلا ما نحكوه ولا نخبشوه غادي نشارك معكم الطريقه اللي كندير الغلاي. واخا تكون الكميه ديال الكالكير اكثر من هذه، غادي ندير فيه واحد الكميه ديال الخل تقريبا واحد نص كاس صغير. حتى غادي نحاول نخوي نص كاس صغير الكاس ديال اتاي، وكتبقى الكميه على حسب كما قلت لكم الكميه ديال الكالكير اللي في الغلاي. يعني هذا ما فيهش واحد الكميه اللي هي كثيره، ولكن على العموم كاين الكالكير. غادي نديرو فوق البوطه ونشعل عليه عافيه حتى غادي يطبخ لينا هذا الخل. هذا هو كيطبخ وهي كتحيد بوحدها بكل سهوله بلا ما نحكوه ولا نديرو فيه لا جيكسه ولا ليفه. كيولي كيلمع من الداخل. هانتوما ما قصتوش، غادي ندير يدي تشوفوا الطريقه باش كيتحيد. هانتوما كيولي على شكل العجينه وكيتحيد بوحدو بلا ما نحكوه. جربوها ان شاء الله وردوا لي في التعاليق النتيجه اللي لقيتو. شوفوا الداخل ديال الغلاي ديالنا مازال ما حكيتو ما حتى حاجه، يعني غير شللتو بالماء. نتمنى ان شاء الله تعجبكم هذه الحيله هذه وتعتمدوها حتى هي في الغلاي ديالكم اللي دائما كتكون الكميه على حسب نوعيه الماء. الكالكير كيكون كارثه وسط الغلاي. ندوزو للحيله الثالثه ان شاء الله، وهي الحوض ديال اولا الرابعه عفوا، الحوض ديال المطبخ. طريقه باش كنظفو كنت شاركت معكم بزاف المرات في فيديوهات اللي هي سابقه، ولكن اليوم ان شاء الله غادي نعاود معكم ما فيها باس بطريقه اخرى لمواد موجوده في كل بيت. غادي ناخذ بيكربونات الصودا اللي كتباع دائما عند في الصيدليات، وهاد الشتاء هذه كتباع عند اللي كيبيعوا هذاك الركلام ديال 2 دراهم. غادي دائما نقيو بها العيون ديال هاد خاصه بهذا المكان هذا باش تكون دوك العيون من الداخل يكونوا نقيين وكيلمعوا، ما يكونش فيهم هكا شي جراثيم اولا شي اوساخ. وغادي نسدها. غادي نرش كما قلت لكم البيكربونات على الحوض ديالي كله، على الروبيني حتى هو، وندير الخل الابيض. دائما الخل الابيض كيكون معنا في التنظيف، كيعطي واحد اللمعه اولا واحد كيوفر علينا واحد المجهود اللي هو كبير. غادي نرش بيكربونات ونزيد عليها الخل ونخليه حتى يتفاعلوا. بمجرد واحد البونجه بحال هذه غادي نحاول ندوز ليها بهذا الشكل اللي شفتوا، يعني ما غاديش ندير معها شي مجهود اللي هو كبير. وندوز للروبيني ايضا. بالنسبه للكالكير اللي كيكون في هذوك الفتحات ديال الروبيني، فمجرد هاد الخليط هذا ديال بيكربونات الصودا والخل الابيض راه كتختفي تماما هذوك الترسبات اولا هذاك الكالكير اللي كيكون حتى في الروبيني. وبمجرد مسحه خفيفه ديال سائل الاواني كيولي الحوض ديالنا كيلمع، كيعطي واحد اللمعه اللي هي رهيبه. نتمنى ان شاء الله تبقاو ديروا هذه الحيل هكا يوميا باش ما يكونش عندنا داك التنظيف العميق اولا التنظيف الموسمي. وهذا هو الحوض ديالنا ديال البوطاجي اولا حوض غسل الاواني. كيلمع بواحد الطريقه اللي هي رهيبه وبابسط الاشياء، واشياء اللي هي كلها موجوده عندنا في البيت، يعني ما محتاجين شي حاجه اللي هي مكلفه جدا. فمازال ان شاء الله غادي نشارك معكم بزاف ديال الحيل والافكار اللي عجبوكم بحال هاد الفيديوهات، فما عليكم الا تكتبوها لي في التعاليق.